الحمام راه طافي. خوتي المشاهدين، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ كي صابحين؟ تصبحوا وتربحوا يا ربي نتوما وليداتكم وما عز عليكم، تكونوا على خير وبخير يا ربي، وتكونوا في احسن الاحوال، ومبروك عيدكم ومبروك عواشركم. اليوم راه الخميس، راه بقاتها. والعيد راه قرب، راه ما بقى قد ما فات. الله يبلغنا ليه احنا وياكم وجميع المسلمين بالصحة والسلامة وبجميع المتمنيات يا ربي. وكما كتشوفوا راه اليوم الخميس في ايام الله، راه ما بقى ليه قد ما فات. وبقاو معنا خوتي المشاهدين على هذا الفيديو، الله يحفظكم. انا بعدا سيري هضري. امكم نعيمه راه ديما على هذا الحال. يا مرة نصوروا يا مرة يا كثير ما نصوروش. هذا باش راه هذه هي الحاله. دابا درت لها الغفيله، الغفيله غفلتها. دابا انا ما في باليش راه نتصور انت يا اخوتي، انشطلت فجات برك تصور وما معاكم. هذه هي. ايوا السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، عيدكم مبارك سعيد. نعيدوا لكم العيد من الاول. وكما شفتوا اخوتي، كنشاركوا معكم اي حاجه. وفي الفيديو اللي لحت البارح واقيلا لا اللي باقي لا غلوح اللي لا غلوح، قلت لكم باللي راه واحد الفروج شطنا وما لقيناهش، كنقلبوا عليه الدار كاملة، وجا الوالد كملها قلب عليه في الدوار كامل ووصى عليه العيالات ديال الدوار وبنات الدوار، وها هو جا خلاتها من نهار ثلاثة. قلت لهم خوتي هاد البوطريه اللي كان لابسه خويا الكبير كان خدام به، oui راه ما جاش الراس اخوتي، راه جابت واحد البنت من شي بنات جابوه حيت لقاوه بيت عندهم، لقاوه ناعس عندهم ما عرفتين. المهم فين لقاوه جابوه واحد جوج بنات عطاو الوالدة ووصاهم الوالد، فهمتي؟ عندنا الدوار والجيران، واخا يمشي حتى لاخر اخر الدوار من القدام ولا من اللور، المهم معروف زايد براني، خاصك عاد تقولي حتى تلقي الاشارة. كتقوليها لوحده وحده، كتبقى تقولها لوحده ياك؟ صافي. المهم تقول لها ما شتيش واحد الفروج راه مضر الخاينت فلان، كانت شايفه، تقول لها هي كان هنا كان هنا كان هنا، تقول لها فلانه، تقول لها فلانه، بقاو حاطين عليه العين. وراه من نهار ثلاثة خوتي المشاهدين، واليوم راه الخميس عاد جابوه بنات جيراننا، هما راه ماشي جيراننا راه الريف قدامي كما كنقولوا حنا. والله غنوريكم، نوريكم دارهم فين. جابوه جوج بنات العم، الله يعطيهم مناوين في خاطرهم والله يبيض سعدهم. لقوني هنايا انا خارجه، ضحكوا معايا قالوا لي فين هو، فين هو عبد الله، كاين شي فطور، كاين شي حوايج، كاين شي حاجة؟ قلت لها كاين كل خير. قالت لي دايرة هكا، قلت لها مشعكك، قلت لها مقزب الكاتو، قالت لي سخفنا، قالت لي، قلت لها تعالي هذا هو فروج، حنايا كنتكناو بخانة الرئيس. الرئيس كان اخوتي رئيس شحال هذا من عام، كنتكناو حنا بخانة الرئيس. قالت لها خاصك عاد هو فروج خانة الرئيس، تعالي نلقطو. قالت لك ترقدوا على باباه تسخفوه عاد الله. وراه هو سخفهم، شوفوا كي داير تا هو، ما تقول عليه حاله الدجاج. خوتي راه هو ماشي زعما شادينو معذبينو ولا شي حاجة، راه هو من ماركتو هكا، راه بحال هكا. شوف قيزب. الله يحفظهم ويبيض سعدهم ويعطيهم مناوين في شكون؟ خاطرهم يا ربي. شكون؟ البنات اللي جابوا الفروج الله يرضي عليكم. حنا غادي نعرض، قلنا لهم قبل ولا ما قلنا؟ لا ما نطيحش. ها؟ ولا قلنا لهم؟ ما قلناش ليهم. ما تبقاش نضغي المسكاسه تهضري معاه. اخوتي المشاهدين، احنا غادي معروضين عند بنت عند الجيران، ها هما قدامنا هنايا جيراننا، بيناتنا زيد لي شوي، بيناتنا على الحيط، ورحنا غادي معروضين للنقش عاد واحد البنت، الله قالت لها يكمل عليها والله يسعدها والله يجعل، قالت لها نطلبوا الله تعالى سعدها يكون حسن منها، والله يثبت لها الغرس والرفاء والبنين والعقوبة لجميع البنيات اللي باقين والوليدات وكل شيء. وخوتي المشاهدين، احنا غادي ان شاء الله معروضين. امك نعيمه راه فرحانة ما قادها فرحه، وراه هذه هي الحطيطه قبلوا على ما وجد. ها انتم اخوتي المشاهدين، هادشي اللي قسم الله هو هذا. ايوا بقاو معانا. معنا خوتي، راه معنا ورا الكاميرا كاينه مرت عمي، حتى هي غاديين بها معنا. راه معايا مرت لوسي، حتى هي راه غادية معانا، مرحبا بها. جات عندي، جات لقاتنا باغيين نمشيو، قلت لها شوفي يا مرت لوسي راه حنا غاديين عند الجيران معراضا. عند الجيران عندهم النقش. من هنا ناعم، دوري من هنا مع الزنقه. من العلوم ما في راسهاش، ما عارفينش لا هي وتجي ضيفه تجي عند دارها، دارها كاينه هنايا في الدور. زيدي. ما عارفينش عليها، ما قالوش ليها، ما طاحتش على بالهم. ودابا الا مشات معنا راه مرحبا ما بها. صعبوهاش تمشي. ملي جات قلت لها نوضي يلا. خوتي راني ما كنتمشى. فين طيح؟ قالت لي ماشي مشكل، قلت لها لا لا ماشي مشكل، على الراس والعين. وها حنا غاديين. خوتي راه ما نصورش لكم في العرس، ما نصور لكم حتى حاجه، حنا نشاركوا معكم حنا غاديين. حنا غنقول من هنا نفضي معكم اخوتي المشاهدين. لقينا كيفاش نشدوا لكم الغايبه راه غنشدوا، ما لقيناش راه ما كاينش التصوير. واخوتي الا مشيت لما طحت. راه كاين عا النقش دايرين على الكسكسو. انا ما في راسيش اليوم النقش، كون كان في راسي اليوم النقش راه خاصني انا نفور. حنا عاد في الدوار مع الدوار الجيران يفوروا نهار النقش، انا ما في راسي. بالي طيحوا نعيم. علاش الضو ديال المراة؟ ما عندناش الضو ديال المراة. صوري. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم دابا راه عشية، دابا راه المغرب وراه ادنت وسكتت. ويدو. بابا. كانوا في واحد عند الناس جيران، عند واحد الدريه، عند واحد العرس ثم من قول لهم الله يسهل عليها والله يوفقها. هود لتحت شوية باش تبان معايا، انا خاصني نطلع تما ها هكاك. وراه الفرقان. ها انا. صافي. يا اخوتي المشاهدين، اخوتي المشاهدين راه خوتي مشى للعاونات، عاد غنقول لهم مشى لل village وقلت ليه تسخر ليا وهرب وخلاني، ما بغاش يتسخر ليا. هذا راه حس ما غادي la carte اخوتي، ما عنديش فين ندير. والله خوتي قلت لهم تسخر ليا على واحد الغرض على قبل الخدمة وما بغاش يتسخر ليا، وغدا غنصدق غادي الوالدة والان ها بعد. راه دار الحلاقة بغا نعرف. كيحشم منكم اخوتي، كيحشم والله. نعري لي الشعكاكه ما بغاش ديما قال. يلا صافي. دور دور عادي، غير يقول لك زوينة بالصحة عادي. يا خوتي المشاهدين، كما قلت لكم راه حنا مشينا عند هذوك الناس، تودينا معاهم باللي قسم الله. ونشطنا وبدلنا الجو. وضحكنا ولعبنا وبدلنا الجو زعما. ما نقولش لكم الله يوفقها والله يجعل هاد البنيه، الله يجعل سعدها احسن منها يا ربي، كما نقولوا في المثل الشعبي، والله يثبت لها الغرس والله يوفقها هي وهذا ولد الناس، والله يعطيها الصبر مع عائلته ومع احبابه، والله يعطيها العقل باش تجر معاهم. هي راه باقا صغيرة اخوتي المشاهدين، راه باقا صغيرة مراهقه، باقا ما عارفاش. وثاني اللهم الله يسهل عليها ويثبت لها الغرس. مشينا وضحكنا ونشطنا وشمنا الوجوه وشمنا الحباب. بدلنا الساعة والله اخوتي اليوم جا كنت غنخرج الكوزينة. خوتي المشاهدين، عينا بالروينه. ما زعما باش نديروا لكم القيطه ولا داك، ما كاينش فين. احتراما للناس ما كيبانوش وما نقدروش نشدوا بنادم. واش احتراما للناس ديال سميتو مالين العرس، حيت هو مسكين باها على قد الحال. راني عاودت لكم في اول الفيديو، هو راه من الاحتياجات ذوي الاحتياجات الخاصه. خاصه، راها عنده اعاقه، هو زايد بها خالق بها دريه جات. وخوتي ومزوج والدها البنيات الكبارات، يعني ما كاينش كيعاونوها المحسنين. والد ثلاثة البنيات، دايرة لها غير قصيعات تاع الكسكسو، الله يجعل البركة الخير هذا، ودايره لها النقيش صافي وراه غدا. وجا مع شي حاجة ديال الجيران والعائلة. حنا عملنا حنايا ودايره على الجيران صافي. والعائلة. وتا العائلة ما كاين عائلة. عائلته بحال هكا، عائلته هو بحالها. صافي. عيالات عمامها جوجات وبنات عمها جوجات صافي، ما تا بنات عمها جوجات اللي معاهم اللي حيط واحد قاصر. هذوك مزوجين الله يسهل عليهم. جوج. مزوجين نهار ماشي زعما كاين، ماشي زعما عارفين كاين ناقش ونهار العرس ونهار الدفوع ونهار الحزام صافي، راه غير نهار صافي. الصيريات ديال الكسكسو صافي. وخوتي المشاهدين كنت غندير عاد تصويره بحال هكا انا وفاطمة الزهراء، الساعة ما كاينش، راه فرشين حصيره فوق الدرج. عادي عادي في البيت بيت شوية جا مصاد وخرجوا وغنقول لكم بالسلامة. راه ما في حالوش مسكين، باغي يكون صاب، راه معاونينو على الناس المحسنين وتعاونوا معاه الناس اللي هما لاباس عليهم. درك انا والله الا. دزت عندو بحال هكا بريح الهين مسكين، مشيت عندو جمعت معاه واحد شوية لانه شديت هو عزيز عليا الصراحة الدكالي. حتى حنا عزيزين عليه وجارنا جار. هذا المنبر عبد الناصر، اسمه عبد الناصر، وجمعت معاه شوية وسولته قلت ليه ما دراك جابش الله عويد ولا باقي؟ قال لي يا بنت عمي باقين على الله، باقين على الله. قلت ليه وينوب الله، ينوب الله. هو راه خوتي المشاهدين ان شاء الله من بعد هو ما هو بحال اللي ما عارفينش في هذا اليوتيوب وما عارفينش في هذا الشيء، بحال اللي نيتهم غارقة والفهامه قليله، مأخرين. ان شاء الله بحول الله باغي اللي يعاونو. انا ميقنه وكنقول انا في خاطري ان شاء الله واحد الوقت غنبينوا لكم، غادي لكم وراتهم خوتي المشاهدين، غتحكموا روسكم وانتوما غادي تبغيو تعاونوا مع روسكم. ايوا هذا هو فيديونا، والله يحفظكم وينصركم على من عاداكم وتعيدوا وتعاودوا. خلينا نمشي نلوح الفيديو دابا. والسلام عليكم خوتي المشاهدين، راه أذنت المغرب وفاتت وباقي ما بيناش الفيديو.